المسلمون والمسلمات، الآن فلنستمع جميعا. ومن العقوبات التي تحل بالأمم كثرة الزلازل والبراكين التي تدمر البلدان وتهلك عشرات الألوف من بني الإنسان وتترك الكثير من البشر بلا مأوى، أي بلا سكن. ومن العقوبات أيضا التي تحل بالأمم عقوبات الجفاف، قلة المطر وانحباس الأمطار وما إلى ذلك. ومنها أيضا انتشار الأمراض الخطيرة التي يعجز الأطباء عن معالجتها. أيضا قلة الحياة، أيضا رفع البركة، أيضا رفع الرحمة من القلوب، قلة الحياة من الرجال والنساء، ونعوذ بالله من ذلك. ومن عقوبات المعاصي أيضا موت الفاجئة بحوادث المرور والمركبات، أي السيارات والشاحنات وما إلى ذلك من المركبات. ومنها أيضا المسكرات والمخدرات وغيرها، والخمر كما تعلمون جميعا حرمه الله، فهو حرام إلى يوم الدين، حرمه الله وحرمه الرسول إلى يوم الدين. والمخدرات حرام إلى يوم الدين. قال الله تعالى: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. سورة الأنعام. أيها المسلمون، ومن أعظم عقوبات المعاصي أنها تشكل على القلوب مرض خطير، نعوذ بالله من مرض القلوب، نسأل الله القلوب السليمة. أيها المسلمون، لقد حذرنا النبي عليه الصلاة والسلام من المعاصي وعقوباتها عموما، وحذرنا من الكبائر خصوصا. جاء في الصحيحين أنه قال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم، بمعنى ألا أخبركم، ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الشرك بالله وعقوق الوالدين وشهادة الزور. وكان متكئا فجلس، فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت، نعوذ بالله من شهادة الزور. ثم يقول عليه الصلاة والسلام أيضا في الحديث الصحيح: اجتنبوا السبع الموبقات، أي المهلكات. قيل: وما هن يا رسول الله؟ قال: الإشراك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل مال اليتيم وأكل الربا والتولي يوم الزحف وقتل المحصنات الغافلات المؤمنات. نسأل الله العفو والعافية، نسأل الله أن يتوب علينا جميعا.